لا لا. زعلك مو يابا ما زينك. ليش؟ ما زينك اذا روحا السحر. شو السحر ابوي يروح دوام باكر وين؟ اروح بالعيد ما زين؟ اروح وزين بحال النصر. ها؟ ايمن. ها. هاي من هنا صاير من هنا مناسب من هنا صاعد. شنو؟ روح واجد. عاجبك؟ ايه. كان شو اسوي له؟ حط لك كوسره؟ لا هذا عدله مثل عدله؟ ايه. لا عوفه هيك حلو. يابا لا ترى لازم قليل قليل بابا قليل. شو يبغى ان شاء الله قليل. ما زينك يا اخوي ما زينك. شنو آه، شو حلو. طايق. ايه. يابا زين يا معود. آه. زين. يابا اكو واحد يجيب 3 بالليل؟ زين شغلت شت زين بعلاوي يعني شو تجي؟ شو يا علاوي زينك؟ يابا قوم زين هي شنو؟ ايمن ما زين. هذا ايمن. شو كنت هذا روح السحر؟ ايمن ربع ساعة ما تكمل شنو هي؟ سحرة مندي هي ابن بيضة. ايه اسمي نايمة لازم اقعد امه انا. امك قاعدة هسه. أصلاً يلا حسينك لا طباخة تبكي. يلا كمل لي. دقيقة. لا ما زين ما زين. زين شو تقول لي راح ازين هناك؟ والعباس شقايا ما شقاياك؟ ما قلت له شقاياك؟ لا لا. هو جاي يصور شوي. لا والعباس اخي ادري بي. جزء شقايا. يا قوم قوم زين قوم. والله تصلح. لا ما.